السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قبل ما نكملوا لا بارتي 2 ديال الامتحان ديالنا. كنتمنى بارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم، ودعمونا بلايك وبالاشتراك في القناة. نبداو على بركة الله. عندنا ليكزيرسيس دو سوا ا اي بي دو ريال دو نومبر ريال. نسينا نومبر دو نومبر ريال بوزيتيف تيل كو. لاحظ عندي ا سير دو موان دو محصورة بين ناقص واحد ناقص ا وبين واحد ناقص ا، وعندي تلاتة ناقص جوج بي محصورة بين ناقص واحد و صفر. السؤال الأول مونطخي كو لو نومبر ا غيكون محصور ب ا بين جوج على تلاتة اي جوج، و بي محصور بين تلاتة على جوج اي جوج. متفقين؟ غادي نبداو لا سوليسيون ديال كيسيون مزيان. عندنا قدنا هنايا، عندي هنا شنو عندنا ناقص واحد ناقص ا ناقص جوج. كنعاودو غير في هاد الاكسبريسيون واحد ناقص ا. المهم هنا بغينا نثبتو بلي ا محصورة بين جوج على تلاتة و جوج انطلاقا من هاد الاكسبريسيون اللي عاطينا هنايا. متفقين؟ انطلاقا من هاد الاكسبريسيون اللي عاطينا غادي نبينو بلي ا على جوج ناقص جوج راه هي ا محصورة بين جوج على تلاتة و جوج. متفقين؟ اول حاجة غادي نقصو هنايا، غنتخلصو من جوج، غنديرو ناقص جوج. متفقين؟ وهنا غنقصو جوج، وهنا غادي نقصو هنا غنزيدو ماشي غنقصو باش نتخلصو من جوج. ناقص جوج زائد جوج يبقى لنا صفر. هنا غنزيدو جوج، الا زدنا هنا جوج حتى هنا جوج وهنا جوج. شفنا في الدرس التمارين هذا شنو غيبقى ليا؟ تبقى ليا ا سير دو محصورة بين هنا ناقص واحد زائد جوج، غتبقى ليا واحد ناقص ا، وغتبقى ليا هنايا واحد زائد جوج هي تلاتة ناقص ا. متفقين؟ موراها شنو غادي نديرو؟ غادي نتخلصو من هنا من ا من الاطراف. شنو غنديرو؟ غنقصو يعني هنايا غادي نزيدو ا، وهنا غادي نزيدو ا، وهنا غادي نزيدو ا. شنو غندير؟ عندنا ا على جوج زائد ا، وهنا كنكتب لكم الطبيعات كديك الاضافه اللي زدنا تلاتة ناقص ا، وغادي هاد ا زدنا هنا حتى هنا غنزيدوه زائد ا، وهنا عندي واحد ناقص ا ونزيدوها ا باش نتخلصو من ا هنايا في الاطراف. متفقين؟ هنا غنزيدو نتخلصو من ا، زدنا هنا ا حتى هنا خصنا نزيدو ا. متفقين؟ شنو غيبقى ليا؟ يبقى ليا واحد هنا ناقص ا زائد ا هي صفر. هنا تلاتة ناقص ا زائد ا صفر، تبقى هنا تلاتة. هنا غادي نوحد المقامات ا على جوج زائد ا راه هي ا على جوج. هنا مكاينش عندي مقام زائد، غنضرب ا هنا في جوج مقسومة على جوج. اش غتولي ليا؟ هنا تولي جوج ا زائد ا هي تلاتة ا على جوج. هنا راه غير وحدنا المقامات باش متلفوش. هنا تبقى ليا تلاتة. متفقين؟ الوغ باش نتخلص من تلاتة على جوج شنو غندير؟ غندير تلاتة على جوج ا، وغادي نضربها فاش؟ في العكس، في المقلوب ديالها، في جوج على تلاتة، باش فيا جوج مع جوج و تلاتة مع تلاتة. اطراف كذلك، مادام ضربنا هنا جوج على تلاتة حتى
حتى هنا في الأطراف غنضرب في 2/3، وهنا غنضرب في 2/3. شنو غندير؟ غتمشي ليا 2 مع 2 وغتمشي 3 مع 3، غيبقى ليا داكشي اللي بغيت. غتبقى ليا أ محصورة بين 1/2 راه هي 2/3. هنا تمشي 3 مع 3 تبقى ليا 2. إذا وصلنا للمراد ديالنا باللي أ محصورة 2/3 و2. متفقين؟ دونك أ محصورة ب2/3 و2. وصلنا للهدف ديالنا. غادي نمرو دابا نوصلو من خلال هاد العبارة ديال 3 ناقص 2 بي محصورة بين ناقص 1 و 0. خصنا نوصلو 3 على 2 و 2. متفقين؟ ألوغ نفس الطريقة عندنا ناقص 1. ديما ننطلقو من العبارة اللي عاطينا باش نوصلو لهنا، ننطلقو من هنا باش نوصلو هنا. كيما هنايا انطلقنا من هنا باش وصلنا لهنا. ناقص 1 3 ناقص 2 بي صورة بين ناقص 1 و 0. هنا شنو غنديرو؟ غنتخلصو أول حاجة من 3. كيفاش غنتخلصو من 3؟ ندير 3 ناقص 2 بي عادية. باش نتخلصو من 3 خصنا نديرو ناقص 3، باش 3 ناقص 3 0. مادام هنايا نقصنا 3 حتى الأطراف خصنا نقصو فيهم 3، حتى هنايا خصنا نديرو ناقص 3. 0 ناقص 3 راهي ناقص 3. هنا ناقص 1 نقصو منا 3، نقصو منا 3. شنو غيبقى عندي؟ تابع معايا. 3 ناقص 3 تبقى لي ناقص 2 بي. تبقى لي هنا ناقص 3 ناقص 1 ناقص 3 هي ناقص 4. هنا غنتخلص من ناقص، يعني غنضرب في الناقص. خصنا نضرب ناقص 2 في بي في الناقص، غتبقى لي 2 بي. لكن هاد الاطراف الا ضربنا في الناقص راه كنا قلناها في الدرس كيتغير ليا الترتيب. غتولي ناقص 3 هي 3 غتجينا هنايا، وناقص 4 غنضربوها في ناقص غتولي هي موجبة بوزيتيف. راه ضرب عدد سالب في عدد سالب هو عدد موجب. متفقين؟ دابا شنو بقى ليا باش نحصل على بي بيور بحال هنايا؟ خصنا نتخلص من 2، يعني خصني نقسم على 2، وهنا نقسم على 2، وهنا نقسم على 2. متفقين؟ غادي تصبح ليا 3 على 2. هنا تمشي 2 مع 2 تبقى ليا بي، و 4 على 2 هي 2. شوف إذا وصلنا لبي محصورة بين 3 على 2 و 2. دونك وصلنا للهدف ديالنا. متفقين؟ سالينا لا كيسيون 1، غادي ندوزو لا كيسيون بي. متفقين؟ ندوزو لا كيسيون بي. La question 2. Solution. Question 2. Alors, la question 2. Encadrer le nombre A جوج جذر AB على B أس 2 ناقص 2. ما تخلعكمش هاد ليكسبرسيون، متبانش ليكم معقدة. غنمشيو إيطاب بار إيطاب باش نفهموها. Alors, encadrant le nombre جوج جذر AB على B أو كاري ناقص 2. هذا معطى، هذا معطي لنا في المعطيات، يعني هذه معلومة. حنا اش خاصنا نوصلو؟ خاصنا نأطرو هاد العبارة. باش نأطرو واش غنجيو نأطروها؟ ما يمكنش. أول حاجة خاصنا نمشيو تدريجيا. أول حاجة غنأطرو هاد جوج جذر AB. أول حاجة غنأطرو جوج جذر AB. متفقين؟ حيت عندي هنا القسمة، خصني نأطر جوج جذر AB ياك. جوج جذر AB على بي أس 2 ناقص 2 راه هي كما شفنا جوج جذر AB. القسمة غنبدلوها للضرب، القسمة غنبدلوها للضرب. هي جوج جذر AB في 1 على
بي أس 2 ناقص جوج. متفقين؟ راه ضروري خصك تفهم هاد القضية. عطاوك التأطير قسمة جوج جذر أ بي مقسوم على شي عبارة، راه هي هاد العبارة مضروبة في واحد على بي أس 2. هادي هي انطلاقة. إذا أول حاجة قلنا غادي نأطرو جوج جذر أ بي. ألوغ قلنا أول حاجة شنو عندنا في المعلومات؟ عندنا أ، غنخدمو بالمعطيات اللي عندنا في لا كيسيون. عندنا أ بيناش محصورة بين جوج على 3 و جوج. متفقين؟ وعندي بي محصورة بين 3 على جوج و جوج. مزيان. دونك شغندير؟ غنبدا بالتأطير. لاحظوا عندي جوج جذر أ بي. غنأطر هاد أ بي، يعني غنضرب أ في بي. مزيان. أ في بي يعني غنضرب هاد الأطراف، جوج على 3 في 3 على جوج، جوج على 3 في 3 على جوج. مزيان. غنضرب هاد الطرف في هاد الطرف، جوج في جوج. مزيان. شنو غتولي عندي؟ مشات ليا 3 مع 3، جوج مع جوج يبقى ليا واحد. مزيان. جوج في جوج 4. شنو باقي ليا؟ غنزيد غندخل لاغاسين. غندخل لاغاسين على أ بي. إلا دخلت لاغاسين هنايا خصني ندخل لاغاسين تاع على 4 تولي جذر 4، وواحد غندخل عليه لاغاسين يولي جذر واحد. جذر واحد يبقى هو واحد جذر أ بي. جذر 4 راه هي جوج. متفقين؟ دابا شنو بقى ليا؟ بقى ليا جوج، خصني نضرب في جوج. الوغ غنضرب جوج في أ بي، جوج في جذر أ بي. إلا ضربت جوج في جذر أ بي خصني جوج نضربها حتى في واحد، واحد في جوج وجوج نضربها في جوج. إذا غتجيني جوج جذر أ بي، جوج جذر أ بي، جوج في جوج 4، واحد في جوج جوج. إذا وصلت للتأطير ديال جوج جذر أ بي. ساليت منا غنعطيوها رقم واحد، باش من خلال هاد التأطير ديال جوج جذر أ بي والتأطير ديال واحد على بي أو كاري ناقص جوج نوصلو للنتيجة النهائية ديال هاد العبارة كاملة. نأطروها. قلنا كنمشيو تدريجيا. أطرنا دابا جوج جذر أ بي، ها هي درنا لها التأطير سالينا منها. هادي هي اللي كتهمنا، هادشي كامل باش نوصلو للتأطير ديال جوج جذر أ بي. غنمشيو للتأطير دابا ديال واحد على بي أس 2، واحد على بي أس 2 ناقص جوج. نأطرو دابا هاد. الوغ لا ميم ميثود غنطلقو بشوية علينا من المعطيات اللي عندنا. غنديرو أونا غنطلقو من بي. أونا شنو عندنا؟ التأطير ديال بي. لاحظوا بي بغينا نأطرو واحد على بي أس 2 ناقص جوج. واش غنجيو نأطرو واحد على؟ ميمكنش. خصنا نطلقو بهاد العبارة بي أس 2 عاد نقصو منها جوج عاد نقلبوها. إلا تبعتو معايا التمارين والدرس اللي حطيت في لاشين راه هادشي مشروح بالتفصيل. اللي ما شافوش ارجع ليه عاد يجي يكمل معانا لو دوفوار، حيت ما غاديش يفهم مزيان. عندي بي قلنا محصورة بين 3 على جوج، 3 على جوج و جوج. اشنو غنديرو هنا؟ عندي بي أس 2 يعني خصنا نرفعها أس 2، حتى الأطراف نرفعهم أس 2. متفقين؟ شنو غادي يولي؟ 3 أس 2 على جوج راه هي 9 على 4. بي أس 2 جوج أس 2 هي 4. مزيان. شنو غنديرو؟ خاصنا هاد بي أس 2 عندي ناقص جوج، خاصنا نقص منها جوج. بي أس 2 ها اللي كيقيديني هاد العبارة، غنقص منها جوج. مادام نقص منها جوج حتى الأطراف نقص منهم جوج. راه ما تنساش ليه كي لا يجي نقص من هنا وحط لي هنا 4 وحط لي هنا 9 على 4. لا، مادام قصينا جوج حتى هنا خصك تنقص جوج،
حتى هنا نقص جوج. متفقين؟ اذا غتصبح ليا بي اس 2 ناقص جوج، 4 ناقص جوج تبقى هي جوج، 9 على 4 ناقص جوج، غنوحدو المقامات غنقسمو على 4 يعني تولي 9 ناقص 8 على 4. شنو غتولي ليا؟ 9 ناقص 8 هي 1 على 4 بي أس 2 ناقص جوج هنا جوج. متفقين؟ إذا اضطرنا دابا بي أس 2 ناقص جوج. شنو باقي خاصنا نقلبو دابا، غنقلبو باش نحصلو 1 على بي أس 2 ناقص جوج. هي دابا غتصبح ليا هنا باش نكملو هنايا، غتصبح ليا بي هنايا 1 على هادي قلبناه على بي أس 2 ناقص جوج. ركزوا في هاد المسألة، هنا راه قلبنا. مثلا عندك محصورة بين 1 و 2، المقلوب هي 1 على ولكن هادي كتعرفوا ديروا، لكن كتجيو هنا تخربقوها. ملي كدير هنا 1 على حتى هاد جوج غدير 1 على جوج، ولكن خصك تجيبها هنا 1 على جوج. هنا 1 على 1 غتبقى 1، هنا خصك تجيبها هنا. انا كون كانت عندي مثلا 3 تولي 1 على 3 وتجيبها هنا، كتقلب ليهم البلايص. هذا اللي كان هنا كتجيبو هنا، اللي كان هنا تجيبو هنا. اذا 1 على جوج داكشي اللي غادي ندير هنا. متفقين؟ انتبهوا معايا. اذا شنو غادي ندير؟ انتبهوا ليا لهاد المرحله هي كتغلطوا فيها بزاف. هاد 1 على جوج هنايا قلبنا درنا 1 على بي أس 2 ناقص جوج. هادي خصنا نقلبوها، يعني خصنا نجيبو 1 على جوج هنا، وهنا الا قلبنا 1 على 4 تولي 4 على 1، هنا تبقى لنا 4. متفقين؟ هذا ندير لكم بلون، هذا تيجي هنايا، وهذا الا قلبناه تيجي هنايا. متفقين؟ غادي نكملو. اذا حصلنا هنايا 1 على بي أس 2 محصورة بين 1 على جوج و 4. مزيان، هادي غنسميوها 2، نسميوها 2. هاد التقطيع ديال جوج جذر ا بي هي 1، والتقطيع ديال 1 على بي أس 2 ناقص جوج هي جوج. الوغ شنو غادي نديرو؟ 2 اي 2 انطلاقا من هاد التقطيع ديال جوج جذر ا بي هي 1، اي 2 كنقصدو بها التقطيع ديال 1 على بي أس 2 ناقص جوج. علاش كنحكر على هادشي؟ كاين اللي ما تيفهمش يشوف 2 اي 2 منين جاب هاد 2 راه كنهضروا 2 هي كنهضروا على هاد العباره، و 2 هي هاد العباره. متفقين؟ الوغ اون ديدوي كو شنو غادي نديرو دابا؟ الضرب هاد العباره جوج جذر ا بي، جوج جذر ا بي مضروبه فاش؟ في 1 على بي أس 2 ناقص جوج، محصوره بيناش. مادام ضربنا هادشي اللي لداخل غنضربو هادشي اللي برا. لاحظ هنايا جوج جذر ا بي عند الطرف ديالها الاول هو جوج، غنضربوه في 1 على جوج في 1 على جوج. عندي الطرف ديال 1 هو 4، وعندي الطرف الثاني هو 4، يعني 4 في 4. سهلت عليه. اذا جوج جذر ا بي التأطير ديالها على بي او كاري ناقص جوج باردون ناقص جوج هي هادي عاودنا كتبناها بي أس 2 ناقص جوج هي هادي، محصورة بين هادشي جوج مع جوج غتبقى ليا 1. متفقين؟ هنا 4 في 4 16. إذا التأطير النهائي هو جوج جذر ا بي على بي أس 2 ناقص جوج هو 1 و 16. متفقين؟ إذا كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هاد لو دوفوار. نتلاقاو في لابارتي 3. لابارتي 3 كاين فيها ليكزارسيس 3، راه مازال ما سالينيش لو دوفوار. نتلاقاو في لا فيديو الجاي باش نكملوا لو دوفوار ديالنا ونفهموا ايطاب بار ايطاب. وكون اكيد انك الا خدمتي هاد التمارين غتمشي الامتحان ديالك يعني
مكتسب واحد 60% من المهارات. كنتمنى تكونوا فهمتوا. نتلاقاو في لا فيديو الجاي، لا بارتي 3 ديال لو دوفوار. كان انسيستي باش تتبعوها، يعني راه نعطيكم شي حوايج مهمين فيها من تقنيات ديال الرياضيات. كنتمنى تكونوا استوعبتوا جيدا. الى اللقاء.